بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. يا بنات، انا عملت غلطتين في اول استقبال الفراخ وكانوا هيضيعوا لي الشغل كله او الفراخ كلها. وخلي بالكم الغلطات دي ناس كتير بتعملها من غير ما تاخد بالها. انا جايبه 40 فرخه، 20 بلدي و20 ساسو زي ما قلت لكم في الفيديوهات اللي قبل كده. وفي اول يوم استقبلتهم على فرشه سجاده يا بنات زي ما انتم شايفين كده. انا اساسا فراخ بط بستقبلهم على الفرشه دي ودايما بغسلها. لكن شايفين اللي حصل في رجلين الفراخ عليها تكتلات كده. طبعا ده ما كانش بيحصل معايا قبل كده لان انا متعوده استخدم السجاد مع اعداد صغيره وكان بيبقى تمام. لكن مع العدد الكبير ده حصلت المشكله دي. تاني حاجة أنا جبت علف 21. المفروض إن العلف يكون تركيز 23 بروتين. هو نفسه يا بنات ده بادي ناعم وده بادي ناعم، لكن ده تركيز 23 واللي في الشكارة الحمراء ده تركيز 21. الغلطة دي أخطر من الغلطة الأولى كمان. طبعا حاولت أعوض بالزبادي في أول أسبوع لحد ما قدرت إن أنا أجيب شكارة تانية تركيز 23 يا بنات. والحمد لله عوضنا بالزبادي كده ال4 أيام اللي هم أول 4 أيام، والنهاردة هنبدأ نضيف العلف تركيز 23 ومعانا لحد عمر 21 بأمر الله. فصححت الغلطات بتاعتي كده يا بنات، فرشت نشارة في الأرضية وغيرت العلف. الإضافات بتاعتنا بقى اللي من أول يوم كانت السمسم والكركم وحبة البركة. بدأت النهاردة أضيف قطعة بصل صغيرة كده مقطعاها ناعم جدا يا بنات. هنعودهم على البصل. البصل مضاد بكتيري ممتاز جدا وفاتح للشهية. بس في الأول كده يا بنات يا إما تفرميه في الخلاط وتاخدي التفل بتاعه تقلبيه على العلف، والمية تحطيها في السقاية أو تقطعيه زي كأنه مبشور كده بالمبشرة. حطيت علافة كمان عشان ما يتكدسوش فوق بعض في مكان واحد. المية بتاعتنا لسه فيها التحصينة بتاعتهم. النهاردة 5 يوم وتقريبا كده هيكون آخر يوم في التحصينة. الكركم طبعا مضاد التهابات، حبة البركة بتقوي المناعة، والسمسم مفيد جدا جدا للعظام يا بنات. ما بتشوفيش كساح طول الدورة، سواء بط سواء فراخ بيبني العظم. كله عناصر مفيدة. طيب انا ليه غلطت الغلطات دي؟ والله يا بنات هي ما كانتش مقصودة. انا متعودة ان انا بستقبل الفراخ او البط على قطع السجاد دي. بستعمل النشارة بعد كده لما بيكون المكان واسع او كبير، لكن طول ما هما في الصندوق كده فبستعمل السجاد وبغيره كل يوم، والسجاد ده بيتغسل زي ما قلت لكم في الفيديوهات اللي قبل كده. لكن انا ما بجيبش اعداد كبيره زي ما انتم عارفين، انا ما بعملش لمشروع. انا بربي للبيت. فالمره دي كترت العدد شويه وجبت 20 و20. انا اكبر حاجه بستقبلها في البوكس ده اللي هو 15 فرخ، 14 بطه 13 بطه على حسب. فالسجاد ما بيكونش عامل عندي مشكلة. لكن المرة دي بما ان العدد كبير فطبعا عمل التكتلات اللي انت شفتها دي في رجلين الفرخ، ودي اخطر حاجة. ان الفرخ رجليه تتضر او يكون فيه رطوبة في المكان. كنت بغير القطع السجاد دي كل يوم. لكن مجرد ما بدأوا يسحبوا في العلف كده يا بنات المكان بقى يتبهدل. وكانوا هيتبهدلوا مني لو انا سبتهم بالطريقة دي. والفرخ في اول 10 ايام لو حصل له اي مشكلة سواء بقى في رجليه في اي حاجة يا بنات بيفضل مريض طول الدورة وبتكون دورة خسرانة. ففورا غيرت السجادة يا بنات وفرشت النشارة هتمتص الرطوبة هتدفي. وهيلعبوا فيها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، ورجليهم ان شاء الله هتنضف عشان التكتلات اللي عليها لسه ما نشفتش. وتاني غلطة واخطر من الغلطة الاولانية زي ما قلت لكم، البروتين مهم جدا جدا في تأسيس الفرخ وهو صغير كده. اول 10 ايام لازما الفرخ ياكل بروتين علفة تركيز 23 مش 21 ابدا. اول اسبوع انت بتأسسي الجسم بالكامل. البروتين مسؤول عن النمو وعن المناعة وتكوين العضلات. لو البداية ضعيفة الفرخ طول عمره بيكون ضعيف زي ما قلت لكم، والدورة كلها بتكون كلها امراض ومش مش هتلاحقي بالعلاجات. طبعا حاولت اعوض البروتين في اليومين اللي ما كانش موجود فيهم العلف تركيز 23. حاولت اعوض البروتين بالزبادي، بس طبعا مش كفاية وما كانش ينفع اكمل واقول هخلص الشكارة دي وبعد كده اجيب شكارة 23. لا، انا اسيب ده على جنب واخلص ال23 وبعد كده لما الفرخ يتأسس ويعدي عمر ال15 يوم ممكن اديلهم تركيز 21. وزودت علافة كمان يا بنات عشان ما يتكدسوش على بعض في مكان واحد. كمان ضفت بصل النهارده، بس اهم حاجه زي ما قلتلك تنعميه جدا جدا او تبشريه بالمبشره او تفرميه في الخلاط اللي يريحك.
هنبدأ نعود الفراخ بتاعتنا على الخلطات الطبيعية اللي ترفع المناعة وتفتح الشهية. واخر يوم في اول تحصينة ان شاء الله يبقى فيه معانا تاني تحصينة وتالت تحصينة، بما ان بنربي فراخ ساسو مع فراخ بلدي فلازم نتبع التحصينات زي ما قلت لكم عشان الجو يا بنات. التحصينة بتاع الكوكسيديا مهمة جدا جدا جدا، هنبدأ ننزل بيها للفراخ البلدي مع الساسو الاتنين مع بعض، ممكن ننزل بيها في عمر ال15 يوم ان شاء الله. كل ده هيبقى هنزله معاكم في فيديوهات. بس دعوة حلوة كده منكم لاختكم سوزان، وصلوا على النبي كتير في التعليقات. ولو مش مشتركين في القناة اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكوا اشعار بكل الفيديوهات. ارفعوا الفيديو يا بنات بلايك، اللايك هو اللي بيرفع الفيديو. ويا حبايبي اللي متابعيني من زمان فينكم، مفيش اي تعليق ولا اي حاجة، بتتفرجوا بصمت، طب سيبوا لنا اي ايموشن او اي حاجة في كده في التعليقات عشان اعرف ان انتوا لسه موجودين معايا. اليوم الخامس يا بنات لسه درجة الحرارة زي ما هي 32، مغيرتش اللمبة ل100. ان شاء الله مجرد ما يتم الاسبوع هنشوف الجو ممكن يتحسن الفترة اللي جاية، وممكن نغيرها اللمبة 50، ولكن هيكون بالتدريج. وهبدأ اوسع فتحة التهوية شوية ونقلل درجة الحرارة بالتدريج. وحاول ان اليوم اللي الجو يكون فيه حر كده بالنهار تبدأي ان انت تقللي درجات الحرارة، بحيث ان الفرخ يتعود عليها. ما تجيش بالليل كده وتقولي لا انا هغير اللمبة، لا، الليل الجو بيبقى برد ولسه طبعا الجو ما استقرش. وزي ما قلتلك احنا مش مزرعة، فعنا ميزاننا وايدنا ميزاننا، عينك تكون على الطيور باستمرار. لقيتي اسهال تتصرفي فورا مع اول ظهور، لقيتي فرخ قاعد بط قاعد اي حاجة تتصرفي فورا، اضافة اعشاب فورا، بحيث ان لما بنلحق الحاجة في اولها كده ما بتكلفكيش ادوية، ممكن بالاعشاب يومين 3 تلاقي الدنيا تمام وكل حاجة ظبطت معاكي. لكن اهملتي فالحالة بتتطور وبتضطر ان انتي تجيبي ادوية بيطرية. وطبعا كل الكلام ده لو اهتميتي شوية وتابعتي متابعة ممتازة انتي في غنى عن الكلام ده كله، ومش هتتكلفي كتير. فالوقاية خير من العلاج. ابدأي انزلي بالأعشاب، كلها حاجات موجودة في مطبخك، حاجات بسيطة. في حاجة احنا بننزلها مش موجودة عندك البديل على طول، احنا بننزل اكتر من حاجة عادي. لو نزلت كركم بس، حبة البركة بس، سمسم بس، عصير ليمون في المية، معلقة عسل، بضاية مسلوقة كده وتهرسي نصها على شوية علف، كل الحاجات دي بروتين زيادة وعناصر مفيدة جدا للكتكوت خصوصا في اول 10 ايام يا بنات. اللي ان انت تجيبي دورة كده مش مجرد ان تهوية وعلف ومية واكل قدامهم، لا، لازم اهتمام ومتابعة مع شوية اضافات واعشاب بسيطة كده كلها من المطبخ مع التحصينة خصوصا الايام دي. الدورة هتبقى ناجحة معاك ان شاء الله. الفراخ الساسة هترمي معاك اوزان، والفراخ البيضة هتبشرلك بالبيض ان شاء الله على عمر ال4 شهور. كل ما اسست الفرخ كويس وهو في سن صغير، سواء بقى بلدي او ساسو او ابيض، بيريحك وهو كبير وبيديكي النتيجة ممتازة. النهاردة زي ما قلت لكم اليوم الخامس واخر يوم في التحصين، وبعد كده هبدأ ادخل اضافات على المية، وهوريكم ايه اللي هنضيفه على المية بالظبط. ولو بتربي فراخ اهم حاجة اول اسبوع يا يرفعك يا يوقعك، واي غلطة صغيرة ممكن تكلفك كتير. قولولي في الكومنتات ايه اكتر مشكلة بتقابلكم في الفراخ، ولو عندكم اي سؤال سيبولي في التعليقات وانا ان شاء الله هرد عليكم. اشوفكم في فيديو جديد، مع السلامة.